لا سيدي، والله الا غادي. متابعي متابعات صحراء بنت تريس، اهلا وسهلا بكم معنا. عيد مبارك سعيد، دخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية اينما كنتم وتواجدتم. اليوم مسابقة ديال ليلة العيد في مدينة السماره. مرحبا. مرحبا، الاسم؟ مريم. مريم. مريم، عندنا واحد المسابقة بمناسبة العيد. شحال من مرة المغاربة ما عيدوش؟ جوج المرات. جوج المرات، عطيني السنوات. 1996 وقيله. هي كاينه. صافي، هذه هي اللي عرفت. وقيله كاينه واحد الثالثة ولكن ما بقيتش عاقلة عليها، بقيت عاقلة على العام بالضبط. هما ماشي جوج المرات، صافي. واخا نسولك بالنسبة لهذا القرار ديال الالغاء ديال الاضحية ديال العيد، ولكن سيدنا عيد، كيفاش تقبلتي انت؟ وصراحة عادي، يعني بالعكس راه مزيان لينا حنايا، يعني بالنسبة للغلاء، يعني ما يبقاش الغلاء. في نفس الوقت العدد ديال الاضحيات غادي، يعني غادي ما غاديش يبقى داك يعني قلال، فهمتي؟ يعني صافي، المهم مزيان لينا. اي حاجه قررتها الدولة راه مزيانه لينا، هادشي اللي كاين. سؤال اخر اللي ما جاوبتيش على هذا السؤال. 100 شحال فيها من تسعود؟ 100 شحال فيها من تسعود؟ ما عرفتش. 100 شحال فيها من تسعود؟ جوج، ما عرفتش. صافي. استاذ، كنشكرك على المشاركه. مرحبا مرحبا. التوفيق. شكراً جزيلاً مرحبا. على المشاركة. مرحبا. عواشر شكرا. مبروك. علينا وعليكم، شكرا. بابو زيد حمد مبارك. حمد مبارك. حاك. حمد مبارك، هي مسابقة ديال بنتي تريس، الا جاوبت تربح معنا جائزه. ان شاء الله. كم من مرة ما عيدوا المغاربه؟ العدد ديال المرات والسنوات. تقريبا ثلاث مرات. السنوات. 985، 94، 96، وهذه 2025 على ما اعتقد، اربع مرات. هذا التعيينات. ثلاث مرات ولا اربع مرات؟ تقريبا ثلاث مرات وهي الرابعه. هي الرابعه. حاج. كم السنوات؟ كيف قلت لك، تقريبا 85 ولا الثمانينات. ثاني السنوات 85. 85، 96، وهذه 2025 الرابعة. ثلاثة. ثلاثة. حق. ما هم أربعة. ما هم أربعة. ها؟ حق، هذا اللي وعيت عليه أنا بعد. جواب خطأ. نعطيك السؤال الثاني. تفضل. 100، 100 محمد مبارك، كم فيها من تسعة؟ 100 كان فيها من تسعة؟ 51. كم؟ 50 ولا 51. 100. ياك أنا كذا رقم تسعة تسعة. ايه، 100 كم فيها من تسعة؟ ما ضبط السؤال بالضبط. 100، 100. عدد 100 كم فيه من تسعة؟ ياك. 100 كم فيها من تسعة؟ في ماني عارف والله، ماني عارف. رسالتك محمد مبارك في هذا العيد. ايوا، نتمنى ان شاء الله هذا العيد دخلوا علينا عليكم الصحة والسلامة على جميع المواطنين السماره. نتمنى ان شاء الله الله يعيد علينا وعليكم الفرحة والسلامه. شوف، عندك القرار محمد مبارك. ايجابي من ناحية على ان اغلبية المجتمع الوضعية الاجتماعية ديالو المالية والاقتصادية تاثر قباله، وحتى القطاع بالنسبة للقطاع الفلاحي من الاحسن عنه مثلا يقبض واحد الراحة بيولوجية ولا يقبض هكاك، باش ان شاء الله العام الجاي يعود احسن وافضل. محمد مبارك، شكرا على مشاركتك. مرحبا، شكرا على هذه المحاوله، الله يجزيك مبارك بخير. عيدك. علينا وعليك، مرحبا. اييه، مرحبا. الاسم؟ انا محمد ايت بويا من ورزازات. خير. اييه، مشغول معنا في السمارة. مرحبا بكم. تحية للناس ديال اييه. ورزازات. متواشركم وكان السلام كاع اللي كاع محمد ايت بويا. هذه مسابقة. متواشركم. مرحبا. محمد، هذه مسابقة ديال بنتي تريس. مرحبا. نسولك، الى جاوبت تربح معنا جائزة. مرحبا، اييه. شحال من مرة المغاربة ما عيدوا والسنوات؟ جوج مرات، هذه هي الثانية. مرة. إيه. السنوات. والسنة ملي منعوا حسن الثاني الله يرحمه، والله ما عقلتش التاريخ. وهاد المرة اللي عقلت انا. شحال؟ هاد المرة. هذه هي الثانية. هذه هي الثانية اللي عقلت عليها. لا، الجواب انا جاي خطأ. 85. الجواب خطأ. ياك؟ جاوب خطأ محمد. واخا غادي نعطيك واخا، سؤال مرحبا. اخر باش تتبع معنا محمد. 100، 100. 100. الرقم ديال 100 شحال فيه تسعود؟ شحال فيها تسعود؟ فيها ستة. فيها 6. فيها. لا، جواب خطأ. خطأ. شي رسالة محمد ايه. بحال جاك انت هذا القرار ديال؟ هذا القرار العيد. ديال العيد. هو كان كنقول مزيان الناس دراوش مساكن، كاين اللي ما عنده باش يشري حوايج بلاصتو، فهمتي؟ كاين اللي ما عندوش الفكره، كاين بزاف الحوايج، كاين احساس. تمام. كنصور جهة الملك في هذا المنبر هذا راه مزيان، حس على الدراوش. لاباس على الانسان يسلك. تمام محمد، شكرا لك. تحياتي للناس جميع المغاربة كاملين. من خلالك كنحيوا ساكنة ورزازات. مرحبا بكم. كل واحد بكم عندنا، هيا كل واحد المسائل ديالو، الناس ديال الشرق كاملين. وكنبلغ السلام لجميع المغاربة، متعاشركم جميعا. عليك. حافظه. حافظه مشرفين. الله يبارك فيك. المسابقة ديال صحراء بنت ادريس اللي جاوبت عليها تربحي معنا الجائزة. شحال من مرة المغاربة معيد العدد والسنوات؟ المهم نعقل عليه انا جوج مرات، الله اعلم. اللي عشتيهم انت؟ اللي عشتهم انا الله اعلم هذا العام، ويمكن شي 92 الله اعلم. المهم في هذا كاين في التسعينات. التسعينات كاين. يمكن هو العدد اكثر من هذا العدد اللي قلت. واخا حافظه عندك مع الحساب شوية. 100 شحال فيهم تسعود؟ 100 شحال فيهم تسعود؟ ولا هذا 100 شحال فيهم تسعود؟ 100 تسعود يمكن. أكثر. تسعود 81. كنشكروك على المشاركة. القرار كي جاك القرار ديال سيدنا ديال الإلغاء العيد اللي هو غيعيد؟ غزال، الله ينصرو صراحة، الله ينصرو والله يلا عفانا. ونيت جات في واحد الوقيته نيت اللي الناس صراحة مقصحه مع هاد الازمة نيت وهذا الشيء صراحة. الله ينصرو عفانا والله يطول عمره والله يشافيه. شكرا جزيلا. الله اكبر. شكرا. تعرفوا عليك. عبد الرزاق سي. عبد الرزاق غنسولك. مرحبا. شحال من مرة تم الغاء الشعيرة ديال العيد؟ شحال من مرة ما عيدوش المغاربة؟ انا ما اظن وقيلا جنوبات. استشاره صديق. كاين في شي استشاره صديق. لا وقيلا عارف انا هذه القضية هذه، شي 82 وقيلا، شي على ما اظن التسعينات، شي 93. وهذه المرة الثالثة. هذه المرة الثالثة bien sûr. عبد الرزاق الجواب خطا. لمن كتعيد السلام عبر هذا الاثير؟ شكون اللي صيفط له تبارك العيد؟ كنبارك العيد العائلة ديالي كاملة والامه الاسلامية كاملة. القرار ديال سيدنا، القرار ديال سيدنا في محله. بطبيعة الحال حنا لا في محله، حنا كنأيدوا على هذا القرار اللي دار. تمام. وبالنسبة للعيد راه مزيان ملي حيد هذا العيد. علاش؟ Bien sûr. تمام. حين عندنا هذا العام الجفاف هي باش مزيان في القطيع، مزيان يتكاثر داك الشيء هذا العام، مزيان ملي دار الغاء العيد مزيان. تمام. عبد الرزاق شاكرينك على مرحبا خويا، شكرا جزيلا. محمد اشنو؟ محمد مشرف. محمد، كم من مرة ما عيدنا كم من مرة المغرب ما عيد؟ عيد مرتين 6 سنوات. يعني هاي السنة 2025 والسنة الثانية الصماني يعني مزكيها. شفت عندك القرار ديال الغاء الشعيرة؟ أو قرار في محله بعد مناسب للضعفاء. الله حدنا عنده قدره باش يعيد مناسب. تماما. الله. شاكرا لك محمد على مشاركتك، كان الجواب خطا. نتمنى لك التوفيق في مرة ثانية ان شاء الله. شكرا. تعرف عليك. الاسم؟ هند. هند، عندنا واحد السؤال نسولوك، الا جاوبتي عليه تربحي معنا جائزة. صح. شحال من مرة ما عيدوش المغاربة؟ كان قرار من هذا هو العام الرابع. هذا هو العام الرابع. 8 سنوات؟ ما عقلتش. ما عقلتش. المهم هذا هو العام الرابع. هذا هو العام الرابع. حولي هربا من المغرب. تبارك الله عليك. نصف الاجابة. 2025 1984 86. ما عقلتش. 96. تبارك الله عليك، زعما راه عندك راك قربت، راه ربعات. حاولي داير عاون. واخا نعطيك سؤال اخر. 100 شحال فيها من تسعود؟ من 1 حتى 10 كاين 9، ومن 10 حتى 20، من 10 حتى 20 وحدة، ومن 20 حتى بزاف. عبد. عبد الغني. نعم. 100 شحال فيها مساوي؟ نعم. 100 من 1 100 شحال فيها مساوي؟ 100 شحال فيها من 9؟ تقريبا 10. لا شي كلمة ونتمنى لك التوفيق. الله يكبر بك وعيد مبارك سعيد الامة الاسلامية كافة جميعا. الله يكبر بك والله يدخلوا الصحة والسلامة على جميع ساكنات مدينة السماره والله يسر الامور. الله يكبر بك. سعد تعرفوا عليك استاذ. ايوب طارق 20 سنة من ساكنة السماره. مشرفين خويا بارك الله فيك. هذه المسابقة ديال بنتي تريس. نسولوك الا جاوبتي تربح معنا جائزة. مرحبا. السؤال هو شحال من مرة ما عيدوش المغاربة؟ شحال من مرة والسنة؟ بالضبط السنوات كاينه 4 المرات وقيله. كاينه في 63 و 92 و 74 وقيله خلطتهم صافي. هادو هما هادشي. لا 4 المرات فعلا، لكن السنوات كاينه بعدا 63 كاينه بعدا صحيحه. كاينه هذه صحيحه بغيت. 78 لا 92 لا. هادو هما المعلومات اللي. واخا نعطيك سؤال اخر. 100 شحال فيها من 9؟ 100 شحال فيها من 9؟ لا تنحسب. ياك نجيب لك caricatrice. جدول الضرب فيها لا 10 فيها 11. لا زقلتها. شي رسالة؟ كنشكركم على هذه المسابقة اللي درتو، تبارك الله عليكم وعشركم مبروكه. الله يبارك فيك. كي جاك القرار ديال منع الاضحية ديال؟ صراحة قرار مزيان باش تكسر الماشية وتكسر القطيع. هذاك الشيء اللي كاين. شكرا. حتى حنا كنفتخروا بك، كنشكروك انت حالك واعي. شكرا الله يحفظك. بارك الله فيك. شكرا الله يحفظك. تبارك الله عليك. الله. متابعي متابعات صحراء بنتي تريس، الى هنا ناتي على نهاية هذه الحلقة الثالثة من مسابقة صحراء بنتي تريس، واللي كانوا فيها سؤالين. والسؤال الاول كم من مرة يعني تم الغاء الاضحية في المغرب، كم من مرة ما عيدوا المغاربة. والسؤال الثاني هو 100 شحال فيها من 9. بالنسبة للسؤال الاول القرار ديال الالغاء كانت 4 المرات، 63 و81 و96، وهذه هي الرابعة 2025. وبطبيعة الحال كيف تابعتوا على انه هذا القرار يعني لاقى اشاده واسعة من طرف المواطنين بطبيعة الحال، واللي كل شيء كيشيد بهذا القرار وكيثمنه لانه قرار حكيم بطبيعة الحال، وقرار في صالح يعني هذه الطبقة المتوسطة، وفي صالح ايضا على انه ينزاد القطيع الوطني. بالنسبة للسؤال الثاني واللي ما تمكن حد من الناس اللي صادفناهم على انه يجاوب عليه، هو الرقم 100 كم فيه من 9، واللي هي فيه 20 9. عيدكم مبارك سعيد. هذا انا سعيد العبيدي.